كانتا يوما ما دولة واحدة، نظام واحد ودين واحد، انفصلتا قبل سنوات، واليوم تخوضان حربا شرسة قد تستمر آثارها لعقود من الزمن. أوكرانيا الأوروبية البلد الصناعي، كثيرة الموارد وسلة الغذاء للاتحاد السوفيتي سابقا، وروسيا الشرقية الحوت الذي يريد ابتلاع كل شيء. وبين الدولتين شعب وعادات وتقاليد تتشابهان كثيرا وتختلفان أكثر. إنهما مثل حبة الفواكه التي انقسمت نصفين فتكاد لا تفرق بينهما، لكن الزمان كفيل بأن يجعل من كل واحدة فاكهة فريدة من نوعها. وبعيدا عن الحرب التي يقودها الطرفان، تعالوا لنتعرف عن قرب على شعوب هذين البلدين وكيف يعيشون وبماذا يتميزون. ولكن وقبل أن نبدأ ندعوك للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. أوكرانيا. تنتظر هؤلاء الفتيات الحسناوات اندلاع حرب قد لا تبقي ولا تذر، على خلاف ما كنا يخططن له من بداية هذا العام. وهؤلاء الشباب تغيرت حياتهم وانقلبت رأسا على عقب، فبدلا من أن يذهبوا إلى نفق الحب مع أحبائهم، باتوا مجبرين على حمل الأسلحة في الشوارع، منتظرين بقلق مآلات الحرب التي قد تندلع بين عشية وضحاها، وذلك تزامنا مع تهديدات روسيا المباشرة. لم تكن حياة هؤلاء الناس كما كانت عليه قبل أشهر من الآن، لذلك قررنا في هذا الفيديو أن نأخذكم في رحلة إلى أوكرانيا لنتعرف على هذا الشعب المضياف وعاداته الغريبة وتركيبته الاجتماعية، ونجاوب على سؤال لطالما حير الكثيرين، وهو: لماذا يفتن الناس بجمال النساء الأوكرانيات؟ وإذا ما قرر أحدهم الزواج من أوكرانيا، ما هي الطقوس الغريبة التي تقام في حفل الزفاف هناك؟ يعيش الأوكرانيون في بلد غالبا ما تكون فيه الحياة اليومية غير مستقرة، وقد تعلموا التكيف مع القواعد والقوانين المتغيرة باستمرار، وذلك بسبب تأثيرات الكنيسة الأرثوذكسية الروسية، بالإضافة إلى تاريخ طويل من الفترات الاقتصادية المضطربة والحكومات غير المستقرة. تقع أوكرانيا التي تعد ثاني أكبر دولة في القارة الأوروبية بعد روسيا في شرق أوروبا، عاصمتها كييف، وتقع على نهر دنيبر في شمال وسط أوكرانيا. تتكون الدولة بالكامل تقريبا من سهول مستوية بمتوسط ارتفاع 175 مترا فوق مستوى سطح البحر، وتصنف على أنها بلد زراعي، لذلك فإن المنتجات فيها أرخص بكثير عن ما هو الحال في أوروبا. العملة الوطنية هناك هي الهيرفنيا، وكل دولار يساوي 25 هيرفنيا، ويبلغ عدد سكان هذا البلد حوالي 43 مليون نسمة. اللغة الأوكرانية هي لغة الدولة الرسمية، والتي تعود أصولها إلى اللغة السلافية الشرقية القديمة لدولة كييف روس في العصور الوسطى المبكرة. يشكل الأوكرانيون من أصل سلافي 77% من التركيبة العرقية للمجتمع، وتأتي في المرتبة الثانية العرقية الروسية بنسبة 17%، كما يشكل البلغار والبولنديون والهنغاريون والرومانيون مجموعات الأقليات الرئيسية الأخرى. أما بالنسبة للديانة، فإن ما يقرب من 40% من السكان في أوكرانيا يصفون أنفسهم بأنهم ملحدون، وينتمي 37% إلى واحدة من الطوائف الأرثوذكسية الثلاث الرئيسية الموجودة في البلاد. هناك أيضا عدد كبير ومتزايد من اليهود والبروتستانت والمسلمين. وعلى الرغم من الأعداد الكبيرة التي تصف نفسها بأنها ملحدة، إلا أن الأوكرانيين يؤمنون بالخرافات بشدة. فمثلا إذا فعلت شيئا يعتقدون أنه يمكن أن يسبب ضررا، مثل الجلوس على درجات حجرية، فسوف يخبرك شخص ما بلا شك أنك تخاطر بإلحاق ضرر كبير بنفسك نتيجة أفعالك.
وهذا مثال بسيط عن الخرافات المنتشرة هناك، وتوجد العشرات غيرها، فهيا نتعرف على أشهرها. أرض الخرافات. تعود جذور العادات الأوكرانية إلى عدة قرون، لكنها في الوقت نفسه لا تزال تحظى بشعبية كبيرة. ومن أهم الأعياد لديهم هو عيد ماسلينيتسا، يقوم الأوكرانيون بالاحتفال به قبل الصوم الكبير، فيخبزون الفطائر وينظمون المهرجانات، وهو بمثابة الوداع لفصل الشتاء. وهناك ليلة كوبالا، وهي عطلة مرتبطة بفترة الانقلاب الصيفي، يتم الاحتفال بها ليلة 7 يوليو. ووفقا للأساطير في أوكرانيا، تنمو العديد من النباتات السحرية في الغابة، لذلك يعتقد الأوكرانيون أن من يجد نباتا مزهرا في الغابة سيكون ثريا وسعيدا لبقية حياته. ولعل أغرب عادة يقوم بها الأوكرانيون هي في يوم 19 من يناير من كل عام، حيث يقفز المسيحيون الأوكرانيون في حفرة جليدية في الليل. يكسر الناس الجليد ويخلقون حفرة على شكل صليب، ثم يغوصون في الماء ل3 مرات، حيث يعتقدون أن الماء البارد له خصائص علاجية، ومن خلال الانغماس في النهر الجليدي يتم علاج كل الخطايا والأمراض. ومن المناسبات الغريبة في أوكرانيا أيضا هو يوم أحد الصفصاف. يحيي الناس في هذا اليوم ذكرى دخول يسوع إلى مدينة القدس في الدول الغربية. يطلق على هذا اليوم أحد الشعانين، ولكن نظرا لعدم وجود نخيل في أوكرانيا استبدله السكان المحليون بغصن الصفصاف. وهناك عادة قديمة تقترح ضرب أفراد العائلة بكومة من الصفصاف، لاعتقادهم أن الصفصاف يشفي جميع الأمراض ويطرد الأرواح الشريرة. كما يعرف الأوكرانيون على أنهم كرماء للغاية وشعب مضياف، ويعتبر من أقصى درجات الوقاحة أن يأكل أمام شخص آخر ولا يقدم له شيئا. إذا دعيت إلى منزل أوكراني لتناول وجبة، فمن التهذيب إحضار شيء ما معك، وإذا ما كانت هديتك الزهور فيجب أن تكون بأرقام فردية فقط، لأن الأرقام الزوجية للموتى، ومن الأفضل أن تتجنب الزهور الصفراء. الزفاف الأوكراني. ما لم تكن تعيش في كهف فإنك غالبا سمعت عن النساء الأوكرانيات وجمالهن، والجميع متفق على أن أوكرانيا لديها أفضل الفتيات مظهرا على وجه الأرض، حيث تتمتع المرأة الأوكرانية ببشرة فاتحة، وتمتلك قواما ذا ارتفاع متوسط، وعظام وجنتين عالية، وعيونا فاتحة، ونسبة مثالية بين الورك والخصر. وبسبب اختلال التوازن السكاني في أوكرانيا، فإن المرأة هي التي تبحث عن الرجل، وتبذل الفتيات الأوكرانيات قصارى جهدهن في جميع الأوقات للعثور على شخص لطيف، ولا يمكن أن يكتمل الارتباط ومن ثم الزواج بدون أن يحصل العروسين على بركة الأجداد والوالدين. وخلال الزفاف هناك مجموعة من التقاليد الغريبة التي يتبعها الأوكرانيون. ففي صباح يوم العرس يذهب الرجل إلى منزل أهل زوجته ويدفع فدية لإخراج العروس، وإذا قام الأب بإخراج فتاة أخرى من الغرفة فهذا يعني أن على العريس أن يدفع أكثر. وخلال الحفل يتم ربط أيادي الفتاة والرجل بمنشفة مطرزة، ثم يقود الكاهن الزوجين حول مذبح صغير 3 مرات، وتشير هذه المرحلة إلى أن الزواج هو رحلة لا نهاية لها. ومن أغرب العادات هو قيام وصيفات العروس بخطفها وإخفائها لرؤية ردة فعل العريس ومدى حبه لزوجته. وإذا ما أراد الزوجان القيام برحلة سياحية داخل أوكرانيا، فلا يوجد أجمل من نهر دنيبر الذي يعتبر من أهم أنهار أوروبا ورابع أطول نهر فيها. وهناك أيضا البوابة الذهبية التي تم بناؤها لحماية كييف من الغزاة، وتعد اليوم من أهم المعالم السياحية في أوكرانيا. ويعتبر الذهاب إلى نفق الحب في مدينة كليفان غرب أوكرانيا مشوارا رئيسيا للأزواج أو الأحباب هناك،
كما يأتي الأزواج من كل أنحاء العالم لزيارته، وهو عبارة عن نفق من الأشجار الخلابة يقع على جزء من خط السكة الحديدية، وتتغير ألوان النفق مع تغير الفصول، فيظهر باللون الأبيض في فصل الشتاء وباللون الأخضر في فصلي الربيع والصيف، ويتحول إلى اللون الأحمر والأصفر في فصل الخريف. روسيا. أجمل نساء الأرض، هذا ما نعرفه عن سيدات روسيا، لكنها ليست السمة الوحيدة التي يمتلكونها، فهن يتمتعن بشجاعة ونخوة كبيرتين. وإذا ما سافرت إلى روسيا وتعطلت سيارتك على الطريق، فتوقع أن أول من يقف لمساعدتك قد تكون امرأة. وإذا ما كان ذلك في فصل الشتاء والحرارة في أدنى مستوياتها، فتوقع أيضا أن تكون السيدة التي هبت لنجدتك ترتدي تنورة قصيرة، فذلك شائع للغاية في روسيا. ومهما كان المستوى المادي سيئا للفتاة الروسية، إلا أن الاحتفاظ بشكلها الخارجي ومحافظتها على أناقتها يعتبران من أولوياتها. لا تفهم روسيا بالعقل ولا تقاس بالمعايير، إذ أن لديها قواما خاصا. عبارة شائعة عن روسيا: البلاد التي تجد فيها ما لا يوجد في غيرها من عادات وتقاليد غريبة. شعب ودود لكنهم جديون مع وجوه عابسة، فالناس هناك لا توزع الابتسامات مجانا. ولا تستغرب أن تتعرف على 30 يلينا و40 نتاشا في وقت واحد. فتكرار الأسماء هناك أمر شائع، حيث يستخدم 70% من الروس عددا محددا من الأسماء. والآن لنتعرف أكثر عن روسيا وعن عاداتها، ونجاوب عن السؤال الأهم: لماذا تعتبر المرأة الروسية الأكثر أناقة في العالم؟ هنا روسيا أكبر دولة في العالم، مساحتها تغطي ما يقرب من ضعف مساحة كندا، وتمتد عبر شمال آسيا بالكامل والثلث الشرقي من أوروبا، كما أنها تغطي 11 منطقة زمنية وتضم مجموعة كبيرة من البيئات والتضاريس، من الصحاري إلى السهول شبه القاحلة إلى الغابات العميقة. وتحتوي روسيا على أطول نهر في أوروبا وهو نهر الفولغا، وأكبر بحيرة فيها وهي بحيرة لادوغا. وتعد روسيا أيضا موطنا لأعمق بحيرة في العالم وهي بحيرة بايكال، وتحتوي على 20% من إمدادات المياه العذبة في العالم، إضافة إلى أنها أقدم بحيرة في العالم، فهي موطن لما يقرب من 1700 إلى 1800 نوع من النباتات والحيوانات المستوطنة. أما سكان روسيا فهم متنوعون تماما، إلا أن معظمهم من أصل روسي، ولكن هناك أيضا أكثر من 120 مجموعة عرقية أخرى. يشكل الروس 77.7% منها، ويتألف باقي السكان من 3.7% من التتار، و1.4% من الأوكرانيين، بالإضافة إلى البشكير والشيشانيين. يتركز معظم السكان الروس في الجزء الأوروبي من البلاد، خاصة في موسكو وسانت بطرسبورغ، وهما أهم مركزين ثقافيين وماليين في روسيا، ومن بين أكثر المدن جمالا في العالم. الثقافة الروسية. يبلغ عدد سكان روسيا أكثر من 144 مليونا، وتعتبر اللغة الروسية هي اللغة الرسمية في البلاد، ويتحدث العديد من الروس اللغة الإنجليزية كلغة ثانية. وهناك أكثر من 100 لغة من لغات الأقليات يتم التحدث بها في روسيا اليوم، كما تضم ما يقرب من 5000 جمعية دينية مسجلة في روسيا. أكثر من نصفهم يتبعون الكنيسة الأرثوذكسية الروسية. أما الإسلام فهو ثاني أكبر ديانة فيها، فحوالي 10 إلى 15% من الروس يعتنقون الإسلام. أما الديانة الثالثة الأكثر شعبية في روسيا بعد المسيحية والإسلام هي التانغري، وهي شكل من أشكال الديانات الوثنية والروحية والشامانية. وفي حين أن الغرباء قد ينظرون إلى البلاد على أنها قاتمة، إلا أن روسيا لديها ماضٍ ثقافي طويل وغني من الأدب والباليه والرسم والموسيقى الكلاسيكية. ولا تزال كتب ليو تولستوي وفيودور دوستويفسكي تقرأ إلى الآن في جميع أنحاء العالم. وتولي الثقافة الروسية قيمة عالية للوطن والأسرة، لأن الحكم السوفيتي السابق الذي كان قائما ترك انطباعه على الثقافة، وخلق خوفا وانعداما للثقة،
لمن هو خارج الأسرة. تتمتع روسيا بتقاليد غنية من الحكايات الشعبية المستمدة من عدد من الأساطير والتقاليد السلافية. فهناك بابا ياغا، وهي امرأة عجوز تشبه الساحرة، تعيش في الغابة في منزل يرتكز على أرجل الدجاجة وتحيط به الجماجم والعظام. وحكاية أخرى تحكى عن طائر النار، وهو مخلوق مسحور به ريش ناري ويصعب الإمساك به. النساء في روسيا. تتغير معايير الجمال حين تنتقل من منطقة إلى أخرى في روسيا، وذلك بسبب التنوع العرقي. ففي الجزء الأوروبي هناك معايير خاصة بالسيدات ذوات العيون الزرقاء والشعر الأشقر، بينما في الجزء الشرقي لدى الناس شعر أغمق وعيون بنية تمثل معايير الجمال. وبعيدا عن التنوع العرقي الكبير، إلا أنه لا يمكن إنكار جمال المرأة الروسية، ويعتقد على نطاق واسع أنهن أجمل النساء في العالم، حيث يمتلكن وجوها لطيفة مع عظام وجنتين أعلى من المعتاد. وأكثر ما يميز النساء هناك هو اهتمامهن بمظهرهن بشكل كبير، وإنفاق الكثير من الأموال في سبيل الظهور بأفضل شكل. وتعتبر الأنظمة الغذائية الصحية والذهاب إلى صالة الرياضة والتدريب من بين الأولويات الرئيسية للسيدات الروسيات قبل الزواج وبعده. الأهم من ذلك أن تعرف أن المرأة الروسية كيف تبدو جميلة وطبيعية في نفس الوقت، وبسبب متابعتها لآخر الاتجاهات في صناعة الأزياء واختيارها للأزياء الملائمة وجمعها الملابس بطريقة متوازية، جعل منها كل ذلك المرأة الأكثر أناقة في العالم. عادات غريبة. يشتهر الشعب الروسي بكرم الضيافة، ولا يذهبون لزيارة شخص بدون هدية، إلا أنهم يؤمنون بالخرافات بشكل كبير. فالمرآة المكسورة والملح المرشوش قد يجلبان الحظ السيء، كما أنهم لا يصفرون في المنازل لتجنب خسارة المال. وعندما يعودون إلى الغرفة بسبب نسيانهم لشيء ما، فعليهم أن ينظروا إلى المرآة قبل أن يغادروا مرة أخرى. ويشتري الروس دائما عددا مفردا من الزهور، فالعدد المفرد يقدم في الأفراح، أما العدد الزوجي فيقدم في المناسبات الحزينة. وفي روسيا لا تستغرب أن ترى أطفالا يقودون السيارة بمفردهم، هذا ما قد يبدو غريبا لدى معظم الناس، لكنك في روسيا قد تجد طفلا بعمر 6 سنوات يقود حافلة كبيرة، فهذا هو الأمر الطبيعي. أما غير الطبيعي هو أن توقفه وتسأله عن أهله. والآن لو سنحت لك الفرصة لزيارة أحد البلدين، فأيهما ستختار؟